بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. نسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. طبعا حديثي معكم في هذه الدقائق هي كلمة يسيرة بحول الله وقوة، نتكلم عن كلمات نافعة ووصايا جامعة. هذا الحديث العظيم هو يعتبر عقيدة كاملة، وهو أن يعتقد المسلم أن النافع والضار هو الله. وإذا تحقق الكلام هذا والمعنى هذا في نفس المؤمن لا يمكن أن يسأل إلا الله، ولا يستعين إلا بالله، ولا يمكن أن يلتمس رضا الناس في سخط الله. وبهذا يتعلق قلب المسلم بالله وحده. طبعا الحديث هو عبارة عن 10 قواعد. أولها احفظ الله يحفظك. السؤال كيف يحفظ الإنسان ربه؟ ليس هذا المقصود. المقصود احفظ أوامر الله ونواهيه، وذلك بفعل أوامره وترك نواهيه الله بيحفظك. حافظ على صلاتك، احفظ سمعك، احفظ بصرك، بطنك، سائر جوارحك، احفظ حقوق الله، احفظ حقوق الناس، قف عند حدود الله. النتيجة الله بيحفظك. يحفظك في ماذا؟ قال يحفظك في دينك وبيحفظك في دنياك. فأما دنياك يحفظك في نفسك وفي مالك وفي أهلك وفي ولدك، يحفظك من جميع المخلوقات ومن جميع الشرور. ويحفظك أيضا في دينك من الزيغ، ويحفظك من الضلال، لأن ترى المعاصي هي سبب ضلال الناس. ولهذا يقول الله فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. إذن أيها الكرام، إذا حفظنا أوامر الله الله بيحفظنا، وإذا لم نحفظ أوامر الله ونواهيه الله بيسلط علينا. باختصار، إذا حفظت الله الله بيكون لك حافظ في دينك وفي دنياك، وإذا لم تحفظ الله الله بيسلط عليك في دينك وفي دنياك. والأمر الثاني قال احفظ الله تجده أمامك، تجده تجاهك. يعني إيش؟ يكون الله معك. إذا حفظت أوامر الله بيكون الله معك في جميع الأحوال. ولهذا إذا كان الله معك بالعناية، بالحفظ، بالتوفيق، بالتيسير، بالبركة، بيكون الله معك في جميع الأحوال. وسترون إن شاء الله مع التعليقات على القواعد ال10 سترون كيف يكون الله معك. في بعض المواطن سيتفسر هذا زيادة، تجد الله معك في سائر أحوالك. ولهذا شوف موسى عليه السلام قال إننا نخاف أن يفرض علينا أو يطغى أو أن يطغى، قال إنني معكما أسمع وأرى. فالله معك بعنايته، برعايته، بحفظه، بتوفيقه، بتوسيعه. إذن القاعدة الأولى إذا حفظنا الله الله بيحفظنا في ديننا وفي دنيانا. إذا حفظنا الله سبحانه وتعالى بتجده تجاهك أمامك، تجده معك في سائر أحوالك في الدنيا وحتى في الآخرة يكون معك. الثالثة قال تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. الرخاء هو الأمن، الرخاء في الصحة، وكذلك في الغنى. إذا عرفت الله في صحتك الله بيعرفك إذا مرضت. إذا تعرفت إلى الله في الغنى بيعرفك إذا افتقرت. إذا عرفت الله وأنت في الأمن بيعرفك إذا خفت. وأشد المراحل في هذه كلها أيها الكرام في الشدائد عند الموت وفي القبر ويوم القيامة. هذه أخطر المراحل
اللي يجي فيها الشدة. ما يقول تعرف إلى الله في الرخاء. شوفوا كيف الله ذكر في سورة فصلت إن الذين قالوا ربنا الله، يعني قالوا لا إله إلا الله، ثم استقاموا، يقول عمر استقاموا ولم يروغوا روغان الثعلب. ما هو بس يقول لا إله إلا الله ثم يتمرد على الله، بس إنه يستمر ويثبت على طاعة الله سبحانه وتعالى. فانظر ماذا يحصل له عند الموت، تتنزل عليهم الملائكة. شوف الله يكون معك، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وبعدين سبحان الله تنزل الملائكة إذا نزلت، لأن الإنسان إذا وصل مرحلة الموت تحتوش الشياطين، ترى جي عنده شياطين، فإذا نزلت الملائكة الرحمة طردت الشياطين، تروح منك الشياطين، وتقول الملائكة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، إحنا معكم في سائر الأحوال، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم في هذه الجنة التي وعدكم الله وبشركم الله بها، لكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، أي ما تطلبون. إذا شفت كيف يكون الله معك عند الموت، ويكون معك حتى في القبر، ويكون معك حتى يوم القيامة تتلقاهم الملائكة يوم الفزع الأكبر، وتتلقاهم الملائكة. شفت كيف؟ تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. بعدين قال إذا سألت اسأل الله، وإذا استعنت استعن بالله. طيب لماذا؟ لأن سؤال الناس ذل مهانة، وسؤال الله عز كرامة. أنت إذا سألت الناس ممكن يعطونك ترى، وممكن يمنعونك، فسؤال الناس قد يمنونها عليك، وقد يمتنعون أن يعطونك شيء من هذا. ولهذا قال إفراد الله بالسؤال، وإفراد الله بإيش؟ بالاستعانة، بأنك تستعين بالله سبحانه وتعالى في سائر الأحوال. أسأل الله العظيم ذلك. ولذلك شوفوا سؤال الله والاستعانة على نوعين. النوع الأول ممكن أنك تسأل إنسان في شيء يقدر عليه، وممكن تسأل إنسان في شيء ما يقدر عليه. فأما الشيء اللي يقدر عليه، اللي مثلا أعطني الماء، لو سمحت ساعدني، عاوني بهذا الإناء أو بهذه الماسة أو بهذا الشيء ساعدني فيه، ممكن تطلب من الناس يعينونك أو تطلب منهم شيء، فقد يمنعونك وقد ذاك. ولهذا قال سؤال الله عز كرامة، وسؤال الناس ذل مهانة. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا سألت اسأل الله، وإذا استعنت استعن بالله. ثم فوق هذا كله بين لك ليش أنت تخص الله بالاستعانة وبالسؤال. لماذا؟ قال واعلم أن الأمة لو اجتمعوا ينفعونك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء كتبه الله لك، وإذا ما كتبه الله لك ما يستطيعون لو يجتمع من في الأرض. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء كتبه الله عليك. إذا كان الشيء بيضرك أو بينفعك وكتبه الله لك أو عليك، بيضرونك أو بينفعونك. إذن طيب إيش المغزى من هذا؟ هو يوصل لك العقيدة اللي هي أهم شيء، إن النافع والضار هو الله. تدرون إيش معنى التوكل؟ اعتماد القلب على الله في جلب النفع وفي دفع الضر مع بذل السبب. أنا أبغى أعتمد على الله في جلب خير، لابد أعتقد أن النفع بيد الله وأبذل السبب. أعتمد على الله في جلب الخير وفي دفع الضر مع بذل السبب. شوفوا موسى عليه السلام، ترى وقف أمام 70,000 ساحر، وما هو ساحر حي الله، سحار،
يعني جمعوا السحرة اللي هم سحرة وبلغوا أعلى درجات العلم في السحر وحضروهم. وسبحان الله أيها الكرام، هؤلاء السحرة يقول الله: وسحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. شوف الله يقول إنهم جاءوا بسحر عظيم. موسى حتى أوجس في نفسه خيفة، فقال الله له: ألق ما في يمينك. يقول الله: فغلبوا هنالك. إذا كان الله معك لا تخاف، إذا كان الله معك لا تخاف. لو يجتمع عليك من في الأرض كلهم. ترى هود عليه السلام تحدى أمة كاملة، قال: فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. ومن هنا أيها الكرام تحدى أمة كاملة اللي قالوا عن أنفسهم: من أشد منا قوة، وقال: أنا متوكل على ربي وربكم. الشاهد من هذا إن فيه امرأة أيها الكرام، يعني قد تقول موسى عليه السلام نبي، امرأة صالحة تزوجت شاب، والشاب هذا ما بيصلي. والله لما راحت المرأة عند الرجال هذا حاولت فيه: الصلاة فلان، الصلاة. لا والله ما هو يمها، ما هو يم الصلاة مرة. حاولت فيه ما في فائدة، فقالت: أنا أريد زيارة أهلي. لما رجعت قالت: والله الرجال هذا ما يرجع إليه أبدا. فاستشار واحد، هذا الزوج هذا استشار واحد من أصحابه، قال: في ساحر في المكان الفلاني يجيبها لك على وجهها. يقول راح عنده، قال: خلاص خلال يومين هي عندك. اليوم الأول، اليوم الثاني، الثالث، الرابع، يقول له: ساحر يا ابن الحلال وين؟ قال: والله ما احنا قادرين نقرب من البيت، والله ما احنا قادرين نقرب من بيتها فضلا أن نصل إليها. شفت إذا كان الله معك احفظ الله تجدها أمامك، تجدها تجاهك، تجدها معك. لو يجتمع عليك من يجتمع. شوفوا سبحان الله أيها الكرام، الخير والشر كله بإذن الله لعلمك، وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. أي خير تطمع فيه لن يصل إليك إلا بإذن الله. وحتى الشر نفسه ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. وقال عن السحر والسحرة: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. إذا ما أذن الله في الشيء هذا يحصل. شوفها في الحديث أنا نسيتها، قال: رفعت الأقلام وجفت الصحف. يعني الشيء هذا كله مكتوب، الخير والشر، ومنتهي. ولو يجتمع من في الأرض على أن يغيروا قدر الله ما يستطيعون. إن كان لك خير تصل إليه بتصل إليه بأيسر الأسباب، وإذا كان في شر ويجتمع عليك الشر كله من أقطار الأرض كلها. إبراهيم عليه السلام اجتمعت أمة كاملة وأضرموا لها النار. قال: إن إبراهيم كان أمة واحدة بس، ترى هو وحده، أمة كاملة ضده وأضرموا لها النار. وقال الله: كوني برد وسلام عليها. ما حد يستطيع. الأمر بيد من؟ اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. مرجع الأمور إلى الله وحده. لعلمك النافع والضار هو الله وحده، ولا أحد يستطيع أن يصل إليك إلا بإذن الله، سواء أنه يوصل لك خير أو يوصل لك شر. فإذا عرفنا هذا الكلام إن النافع والضار هو الله وحده. شوف حتى في الدعاء الآخر قال: اللهم لك الحمد كله لا باسط لما قبضت ولا قابض لما بسط، لا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت، لا هادي لمن أضللت.
ولا مضل لمن هديت، لا مقرب لمن بعدت ولا مباعد لمن قربت، بيدك الخير أنت على كل شيء قدير. إذن هذا الحديث هذا هو يكرر الكلام هذا. طبعا أيها الكرام، الآن تصورنا جميعا إننا إذا حفظنا الله بيحفظنا في أنفسنا وفي أموالنا وفي ديننا وفي دنيانا، وإذا لم نحفظ الله في أوامره وفي نواهيه الله بيسلط علينا. وعرفنا أيضا إن إذا حفظنا الله إن الله بيكون معنا، وأيضا إذا تعرفنا إلى الله في الرخاء بيعرفنا في الشدة، سواء في الأمن أو في الغنى أو في الصحة أو في أي شدة من شدائد الدنيا، حتى في الآخرة، في الموت، في القبر، في القيامة. وأرشدنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى أننا نستعين ونسأل دائما الله. إذا سألت اسأل الله. تروا فيه ناس والله يا جماعة يقفون عند القبور يدعو ميت أو يدعو غائب. يعني كنا في الشيء اللي يقدر عليه البشر هذا جائز مع الكراهة، لكن في الشيء اللي ما يقدر عليه الإنسان يقول أنا مريض، يسأل ميت. والله يا جماعة والله عند القبر الرسول صلى الله عليه وسلم في ناس يقولون الكلام هذا، يقول أنا مريض، المرأة ما جاء لها أولاد، ما أنا حصل لي كذا، ويشكو على النبي صلى الله عليه وسلم، أو يشكو على ميت ممن يعتقد أن فيه الصلاح، ويسأله في شيء ما يقدر عليه إلا الله. والله يقول لنا وإذا سألك عبادي عني، لأن أعرابي جاء قال يا رسول الله قريب نجيه ولا بعيد فنناديه؟ جت الإجابة من الله مباشرة. السؤال هذا وجه للرسول، قال وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أقرب إليك. حتى سبحان الله والكرام، الله يسمع دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء، ووسع سمع جميع المخلوقات كلها في آن واحد، أو يشغل سمعا يسمع الجميع. وحتى بعضهم يقول يا ابن الحلال أنا عندي معاصي وهذا الرجل في صلاح. الله استجاب للكفار وهم كفار، لما ركبوا في البحر دعوا الله مخلصين له الدين، لما أخلصوا وكانوا مضطرين الله نجاهم إلى إيش؟ نجاهم إلى البر، وهو يعرف أنهم بيرجعون. لكن أي واحد يتوجه إلى الله بصدق وبإخلاص حتى لو كان كافر الله بيجيب له. فأنت لا يجي الشيطان يدخل عليك ويقول لك أنت عندك ذنوب، عندك أي إنسان أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. من هو اللي يكشف؟ الله وحده. إذا سألت اسأل الله في أي أمر، وعاد الأشياء التي ما يقدر عليها إلا الله، أي إنسان يسألها من ميت أو غائب هذا كفر مخرج من الملة. ولهذا إذا اعتقدنا أن النافع والضار هو الله وحده لا يتعلق قلب الإنسان إلا بالله، إذا عرفنا الكلام هذا. ختاما الوصية هذه، أنا حفظت الله وحفظت ما بيني وبين الله، وحصلت لي مشاكل كثيرة، كل يوم مرض أو عندك أشياء تدعو الله وتستصعب عليك، وأنت حافظ لأوامر الله وحافظ لنواهيه. يعني عندك الأنبياء منهم من مرض، منهم من نادى في الظلمات، منهم أنبياء حصلت لهم أشياء. فالنبي صلى الله عليه وسلم ختم الوصية بأن الإنسان قد يحفظ الله وتحصل له مشاكل، وهذا فيه خير كثير. قال واعلم أن في الصبر على ما تكره خير كثير. والثانية قال اعلم أن النصر مع الصبر. الصبر يا جماعة منزلته من الإيمان
مثل منزلة الرأس من الجسد. إذا قطع الرأس انتهى. اللي ما عنده صبر ما عنده إيمان. صبر. واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب. شوفوا الأنبياء حتى إذا استيأس الرسل، يعني استيأسوا من إيمان قومهم، وظنوا أنهم قد كذبوا، يعني أيسوا من أنهم ما يؤمنون، جاءهم نصرنا. الفرج دائما يا جماعة يجي مع اشتداد الكرب زي الليل، مثل الليل. شفت الليل أشد أنواع الظلمة قبل الفجر بقليل، إذا اشتد الظلام انفجر الصبح. والكرب كذلك، إذا اشتد الكرب يجي الفرج. واعلم أن مع العسر يسر، ما يستمر معك كل حياتك كلها عسر، لابد إن مع العسر يسر. وآخر وصية قالها: اعلم أن ما أصابك ما بيخطئك، وما أخطأك ما بيصيبك. أنا سأعلق على الموقفين، الأول اللي هو اعلم أن في الصبر على ما تكره، وآخر شيء واعلم أن في الصبر على ما تكره خيرا كثيرا. ترى في واحد شايب زهراني كان يردد كلمات أنا سمعتها منه، قال: عسى الأجر فيما تكره العين. هو فعلا فعلا ترى أحيانا عسى الخير فيما تكره. حليمة السعدية قصتها العجيبة، تقول: خرجت أنا و10 نسوة من بني سعد نريد مكة، نبغى أولاد الأغنياء، وركبت على أتان لنا. الأتان هي أنثى الحمار. تقول: الحمار عيل يسير، نعالجه أنا وزوجي، الحمار ما يمشي، استصعب علينا، وقول النسوة مشوا سبقونا، وجلسنا استصعب. يعني تخيل انك مع ناس والسيارة تعطلت عليك، تعالج فيها وتسوي فيها. تجي احيانا بعض الناس يجينوا: ايش تيه علينا، وليش حنا تعطلت، شوف كيف حظنا سيء، ويجيك يلوم نفسه من الداخل. فهي سبحان الله عسى الأجر فيما تكره العين. تأخروا. تقول: سبقنا النسوة إلى مكة وأخذوا أولاد الأغنياء، وصلنا إلى مكة متأخرين، طفنا أبيات مكة ما وجدنا إلا غلام يتيم. طبعا اليتيم هذا هو النبي عليه الصلاة والسلام، هو باقي رضيع. قال: ما وجدنا إلا غلام يتيم، لأن العرب كانوا يربون أولادهم في البادية. ترى هذا اللي يعيشون على العصاير هذه، اللي يعيشون في الشقق، هذا لا يجون ضعوف. الشدة والبداوة هذه، والرعي الغنم والطلعة، تنزل جبل وتمشي حافي القدمين وتمشي مع البدو، هذا يعلمك الشدة. ترى الشدة هذه فيها فوائد. اللي يعيش دائما كذا مخدوم يجي ضعيف. شوف الرخم يعيش بين الشمع، والصقور تعيش فين؟ في رؤوس الجبال. فسبحان الله هم متعودين العرب انهم يربون اولادهم فين؟ في البادية، علشان يتعلمون الشدة والرعي، ويتعلمون هذه الأشياء. المهارات هذه ما تجي إلا بإيش؟ ما تجي بالكلام، ما تجي إلا بالتجربة. تمارس الحياة بيدك، تمشي حافي وتمشي معهم، ويشربون من الغدران، ويطلعون مع الغنم، ويروحون ويطلعون وينزلون. تتعلم هذه مهارات ما تجي إلا بالممارسة. فسبحان الله تقول: وصلنا مكة، أولاد الأغنياء خلصوا، وجدنا للغلام هذا اليتيم. أول ما سمعوا له يتيم عيوا منه كلهم، حتى حليمة تقول: عينا. تقول: طفنا أبيات مكة وأحصنا، فقلت لزوجي: خلنا نأخذه، عسى الله يبارك لنا فيه. تقول: أول ما حملنا فوق الحمار انطلق، مشى وقضوا مسرع، وحتى إنه سبق النسوة. تقول النسوة اللي لما مرت حليمة وزوجها بالحمار مرين وسريع، يقولون: وش اللي أصابه؟ قالت: والله ما أدري، انطلق. طبعا هم يحملون سيد الأولين والآخرين، اللهم صل وسلم عليه. تقول: نحن معنا شارف، الشارف هي الناقة. تقول: الشارف هذه في البيت والله ما تبيض ببيضة، يعني ما تحلب قطرة.
أول ما وصلنا الناقة قد حافل بالحليب، والغلام أول ما ركب معنا على الحمار ما شاء الله، ودخل الخير مع هذا الغلام. شفتوا كيف؟ ترى بعض الناس مشؤوم، وحتى الحريم والسيارات للبيوت الشؤم في ثلاثة: في المرأة وفي السيارة وفي البيت. بعض السيارات تركب فيها تقعد معك 20 سنة ما غلى بس بنزين سلف تمشي. بعضهم أول ما ركب في السيارة وطلع مع المعرض هذا باقي جديدة صدمة واحد، هذا باقي سارح مع الباب. فبعض الدواب فيها خير، وبعض الحريم تدخل مع الباب ويجي الخير مع هذه المرأة والرزق، تيسر الأرزاق. هي كذا. بعض الناس سبحان الله يا إخوان جعله مفتاح مبروك من حيث ما جاء والرزق معه. حتى البشر سبحان الله يا إخوان يقول لك والله فلان والله لا يبيع حجارة إن يربح. بعضهم كذا معه خير، معه توفيق من الله. فسبحان الله هذا الموقف الأول. واعلم أن في الصبر على ما تكره خير كثير. يقول واحد والله إني خطبت مرة وما تركت حيلة ولا وسيلة في الزواج من هذه المرأة، ما تيسرت، تعسرت وتزوجت برجل آخر، وتزوجت أنا بامرأة أخرى الله من يبغاها لكن ما عاد له هي. يقول مرت الأيام وطلعت المرأة هذه عنيدة، ويقولوا عفاس لا تنساق ولا تنقاد، عفاس، وأشغلت زوجها هذه المرأة اللي كان حريص عليها. قالوا طلعت المرأة هذه اللي تزوجتها كانت امرأة طيبة وبنت حلال وبارك الله لي فيها. ويقول والله إني حمدت الله إني ما تزوجت المرأة هذه. فاعلم أن في الصبر على ما تكره. آخر شيء واعلم أن ما أصابك ما بيخطئك وما أخطأك ما بيصيبك. هذه قصة حصلت في الطائف، وأنا أعرف صاحبها قد مات عليه رحمة الله، سائق تاكس. هو يقول رأيت في الليل في المنام أن بيجيني حادث سيارة. صبحت من الصباح وأفطرت، ومن عادتي بعد الفطور أدوج بالسيارة هذه. يقول لما أفطرت وأتذكر الحلم وأنا أسرح ما أسرح، وجلست ساعة كاملة وأنا أقدم رجل وأخرها، ساعة كاملة. طلعت ونزلت أسرح ما أسرح، يا رب وش الحال؟ قالوا في النهاية عزمت بعد ساعة كاملة إني أخرج. ويقولوا إذا حكمت واجه. يقول فخرجت. أول ما خرجت وصلت عند الإشارة، والإشارة تولع خضراء، بسم الله. قالوا يلا، قال أثري في واحد جاي منك مسرع ويبغى يستغانم بالإشارة ذي يلحقها، وحضر في راعي التاكس على الباب ونزل قدوم مكسر. قال شوفوا يا جماعة حياة ولا موت، أنا مسامح الرجال هذا، إن عشت ومت أنا مسامح. حمله جلس في المستشفى 6 أشهر، 6 أشهر وهو في المستشفى. سألوه قالوا ليش سامحته؟ قال والله إني كشفتها من الليل وأفطرت وأسرح ما أسرح. قال آثر الساعة هذه اللي جلست فيها أقدم رجل وآخرها، آثر الرجال ما قد وصل. لما وصل سرحت. قال عرفت إنه ما ينفع حذر من قدر. حتى ترى قد تشوف المشكلة اللي تحصل لك في اليوم ما تتذكر الحلم إلا لين يقع، تقول الله أكبر والله إني قد شفتها من البارحة. لكن الرجال هذا قد عرف وجلس ساعة يقدم ويأخر. وسبحان الله ما أخطأك ما بيصيبك. تقول لو إني قلت سويت. وما أصابك ما بيخطئك، وما أخطأك ما بيصيبك. أسأل الله يرحمنا جميعا. هذا الحديث إذا عرفناه لا يمكن أن يتعلق القلب إلا بالله وحده. أسأل الله أن يقبل بقلوبنا إليه، وأن لا يعلق بقلوبنا بأحد سواه. اللهم إنا نسألك أن ترحم ضعفنا،
نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا جميعا واجبر كسرنا وتول أمرنا في الدنيا وفي الآخرة. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك أن تلهمنا رشدنا وتكفينا شر أنفسنا. اجعلنا ممن يؤمن بلقائك ويقنع بعطائك ويرضى بقضائك. اللهم إنا نسألك أن تحيينا حياة السعداء وتختم لنا بخاتمة السعداء وتنصر الإسلام وأهله في كل مكان. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. يا الله.